السلام عليكم. السلام. رمضان كريم. عليك وعليك. الله يخليك. تفضل. قول لي ياهو ابو الفواكه، هذا لو هذا؟ هذا بالفواكه وهذا بالجوز. بالجوز. ها ايش قد سعره بالفواكه؟ هذا ب6. 6؟ راسه ب5 بعد وين الفطور؟ مو الساعة. ها سعره ب6 سعره. سعره ب6. إيه. okay. الكاي؟ السلام عليكم. اهلا وكاظم حبيبي حسوني، شلون صحتك؟ شنو يا صدفة هاي؟ يا سبحان الله، العام هنا التقينا والسنة هنا التقينا. سبحان الله. شلونك عمي؟ جديد انت ما عليك. هذا ذاك اليوم تعال. ما اعرفه، القدماء كلهم اعرفهم هنا بهالمحل. الله يسلمك. شلونك؟ اخبارك؟ رمضان كريم. اجمعين عليك وعليك. يا هلا مرحبا، شلونك؟ اليوم ما تروح. وين ما اروح؟ شلون صدفة حلوة، اليوم انت معزوم عندي على الفطور. خاف تصير زحمة. لا يابا كل زحمة ما بركة. خطار خاف عندكم بالبيت. لا يابا يا خطار، عشان وين راح اعزمك؟ مو بالبيت. شو وين؟ اعزمك بالمطعم. مطعم؟ اي. شنو هي؟ اختلفت الامور؟ لا يا معود. صارت عزايمكم مطعم؟ لا بالمطعم ارقى، ايش بيك انت؟ اعزمك على فتوش. غير جو فتشونا ذاك اليوم. لا مو تفتيش، شنو السيطرة هي؟ فتوش فتوش. شنو فتوش؟ عوف الفتوش، راح اجيب لك مسحب. هسه مسحب بشي. ليش مسحب؟ مسحب بشي اذا غلط عليك. لا مو مسحب، مسحب مسحب. زين اسكالوب. هاي السوالف منين نجيبها عمي؟ زين مايونيز فوقها ألذ اكله. يا هو؟ مايونيز؟ سامع مايونيز؟ والله ما سامع. هاي كلهم اجانب ذول عندك بالبيت. لا لا هاي شلون؟ هاي مقبلات، انت مالك شغله. تعال وياي. ايه؟ والله فد اكله وياها قوازي وفوقها ديك رومي. هسه من اديك اخذ عقال احد يلومني؟ عمي شنو كيف سوالف تعبانة؟ اذا موش برمضان وبالبيت ولمة الجماعة والاكل وتقعد هذا ماعون الشوربة، الله، وهاي التشريف، والله يا ابو صحيح، وهاي الدولمه بعد عنك، الله، والتمرات واللبنات المعدله، شنو كيف السوالف التعبانة؟ سكلوب يا بالحكي بيناتنا تشتش، شنو السوالف الحكي بيناتنا؟ مو احنا بيتنا 45 متر، ايه؟ ازدحام يصير فيه. بركة بركة، رمضان مبارك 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 يا بركة. زين خلينا نروح المطعم. لا وراها كوبتشينو. يا كوبتشينو. هو تكبش بالحكي انت ترى صراحة. ليش؟ عمي شنو كابوتشينو هاي؟ ايش بيك نوع من النسكافيه، شلون يعني حليب وشاي؟ اذا مو من هذا العصير الزين الممتاز. إيه؟ نومي بصره نسوي شربت. ها شلونه؟ الله شوف بعباك نوم بصره. الله يا انت هم تفضل ويانا. رمضان كريم. ايوه يعني سبت تجي؟ لا انا اعزمك عندي. لا ما يصير. لا اعتك لا, لا ما يصير. انا اعزمك اقول لك. لا عاد الحلويات مالتك اليوم علي. تاخذها من الاخ؟ اي بس انا سهل انا بالسعر. لا لا حلويات على حسابي. لا رحم الله. لا لا انت ذاك يوم شغلوك. يجوز يطردونك هسه. يابا ايش راح تاخذ انت؟ انا اخذ هنا الحلويات محترمه ممتازة كل الزينة. اخذ خطيه برقبتك ترى انا ما شايل براحتك. ها؟ يعني okay انا جماعتي هم زلابيا يا اخي، زلابيا وبغلاوه، بقلاوه، زنود الست. الله. إيه. واخذ ايه شكر لمه، شكر لمه. مو تدلل. يلا انا اروح بعد. يلا انتظرني بالسيارة اي حتى نروح سوا.